بسم الله الرحمن الرحيم. هذا يختلف بحال هذا الشخص. أما أولا فإن الأصل في طلب العلم التلقي عن أهله مباشرة بالملازمة لهم والجلوس والسماع منهم، وهذا أمر لا يتمكن منه كل شخص أو لا يتمكن منه في كل وقت، قد يتمكن في بعض في وقت دون وقت. فليتق الله عز وجل ما استطاع، وليجعل لنفسه حظا من مجالسة أهل العلم والقرب منهم وأخذ العلم عنهم والتأدب بآدابهم. وما لم يتيسر له من ذلك فليأخذه من خلال الوسائل الحديثة، وهذه الوسائل الحديثة حفظت علوما كثيرة. وإذا كانوا قديما يقولون يموت العالم ويبقى كتابه، فإنه في زماننا هذا نقول يموت العالم ويبقى صوته. فكثير من العلماء قد ماتوا لكن أصواتهم التي تحمل علوما موجودة، فتسمع الآن في دروس علمية للشيخ ابن باز رحمة الله عليه بصوته وغيره من أهل العلم، تسمع الدروس التي كان يلقيها والشروحات التي كان يلقيها تسمعها بصوته. وما من شك أن من يسمع الدروس العلمية لهؤلاء الأكابر لن يعرض له ما ذكره السائل من شبه أو نحو ذلك، لأن علومهم علوم صحيحة وعلوم راسخة وكلامهم كلام محقق، ولا يزال الناس بخير ما أخذوا العلم عن أكابرهم. فإذا يسر الله لهذا السائل سماعا مستمرا لهؤلاء الأكابر من مات منهم ومن هو حي، والاستفادة من علومهم، فإنه سيحصل بإذن الله تبارك وتعالى خيرا عظيما. لكن لا يكتفي بذلك، بل عليه أن يحرص على الملازمة لأهل العلم بالجلوس إليهم والسماع منهم مباشرة والقرب منهم والاستفادة من أخلاقهم وآدابهم وتعاملاتهم، ويجتهد من ذلك أو في الإتيان من ذلك بما استطاع إليه، والتوفيق